مرحبا بكم في قناة مول القاصح. ما كاين غدق تم المعلم. بسم الله والسلام عليكم ورحمة الله. تحياتي لكم خوتي خواتاتي داخل الوطن وخارج أرض الوطن. البارح وانا كنسمع النوضة نايضة وجرية ما تجري سيدي عدي والصحافة تجري والنيوفة نايضة في مول الغبرة وعداك شد لي نقطع عليك، وكنقول انا اش واقع مول القاصح ما داخلش هنا اليوم فين مشى. وحنا الحمد لله راحنا دايعين لأن وقيتة الحولي خاصك تعطي الناس الرزق، داك الحولي البركه ديال الله خاصك تعطيها ليهم. نسينا راسنا في هاد سيدي عدي. اجيت اليوم نجاوب على بعض هاد الناس اللي دخلوا لهاد القضيه بحال شي واحد كيتلاح وهو ما عارف والو. هاد الصحافه اللي مشاو وهاد الروينه اللي ناضت، بغيت نعرف اشنو هو الجديد اللي جبتوا لينا في هاد القضيه. والنوضه نايضه والجمعيات حاضرين والناس حاضره والقيامه قايمه، اش واقع؟ بغيت غير نعرف داكشي اللي جبتوه راه تقال شحال هادي، لان هاد القضيه ديال سيدي عدي مرضاتنا، دارت لينا القوق. عمل كل هو شي واحد ما بغاوش يعاونوه او بزاف ما يعاونوه ناض شهد، وهذا الشيء راه وارد عادي جدا. انا ما بقى فيا عمول القصدير دخلت عليك عاب الله، انتوما حطيتوا الريحه لتم وهو كيسكن لهيه، اش جاب وحده الطوموبيل تاع الصحافه. بالله عليكم بغيت انا غنفهم وتقول له واش قلت لكم شي حاجه؟ واش عاون قلت لكم تجيو تهضروا؟ واش قلت لكم شي حاجه؟ ديك الزربه ما خداماش والناس تاع العربيه ما فاهمين والو. انت كتسولوا وكتجاوبوا نفس بحال كتقول لي قول اش غنقول لك. راه تم في الاستجواب فيه ديك اللعبه ديال شكون دالك، واش عطاوك، واش حطيتي هنا بنادم ما يعلم بالغيب الا الله. وشحال من واحد تتعاونوا ونكار تتعاونوا وكينكرك عادي جدا. هادشي ولا حيت علاش؟ ربما غيقول لك علاش خو حفصه بناو ليه وعلاش عاونوه ووقفوا معاه وعلاش حنا ما عاونوناش. فهمتوني؟ لان ديك المره هذاك موالين القصدير كانوا يقولوا الله يرحم لكم الوالدين، عاونتونا ووقفتوا معانا، الله يسهل امركم. اليوم ما بقاش الله يسهل امركم. يعني هاد الناس الا عطاوهم مع فلوس القصدير راه عطاوك فلوس القصدير، فلا داعي انكم تظلموا عباد الله وتطيحوا الباطل على عباد الله وانتم عارفين الحقيقه. على هذاك اللي جا دابا تقول لك هذا الوليد مستاجو تبارك الله اللهم بارك قيد فيه بغل، ما يمشيش يخدم كيما هو قال لك رانا خدام دير باك القصدير انت بوحدك بلا ما تبينوا على المواقع التواصل الاجتماعي. ولكن نتوما بعض الناس ما كاينش الخير. علاش ما كاينش الخير؟ على انك انت اصلا دابا اللي نايض لسيدي عدي كتقاتل عليهم، ربما راه شحال منهم اللي درتي فيهم الخير هما اللي صيفطوك للحبس. يعني فلا داعي انك تجيب ناس يشهدوا بالزور او يشهدوا شي شهاده اللي ما زويناش وانت دازت عليك. يعني هاد الناس اللي تدير فيهم الخير كاينين البعض منهم ما فيهمش الخير. نهار يجي شي واحد يعطي كتر يشهدوا فيك بالزور، نهار يجي شي واحد يقول لهم ضربوا في هذا الشخص وقولوا اش كاين يقولوا اش كاين، حيت ما عندهمش الضمير صاحبي. وهذا مو عبدو، هذا عبدو ربيه مول القاصح قالها في اللايف، قال انني انا غنمشي ندي 3 الحواله ولا 4 لسيدي عدي. وعيطوا لي الناس اللي كيحبوني من اهل الدوار، قال لي اخويا مول القاصح انت دري زوين وكنبغيوك لله، ما تجيش تجيب شي حولي لهاد الناس، راه غتحط الحولي وغتمشي بحالك وغيطلعوا في منابر اعلاميه ولا يجي شي واحد يحرشهم وغيقول لهم مول القاصح صورها معنا ورد الحولي داه معاه. هادو الناس اللي كيحبوا مول القاصح، يعني عارف ان هادوك الناس كينساو الخير، لانهم نساو الخير في الناس اللي داروا فيهم الخير. نساو ولاد بلادهم اصاحبي اللي ضربوا معاهم تماره، نساو ولاد بلادهم اللي حفروا لهم البيار وشربوهم الماء وفي الاخر ضربوا فيهم وبغاو يصيفطوهم للحبس. لعساك انا او الاخر او الاخر. يعني بنادم اللي ما فيهش الخير حتى في ولاد بلادو ما يكونش فيه الخير في البراني. بنادم اللي غينكر ولاد بلادو كيدوزوا عليه ليل ونهار غينكر البراني. بنادم اللي غينكر واحد شترك معاه الطعام وناض شهد فيه بالزور وقال ما عطانيش وهاد الناس كيديروا الاحسان العمومي وهاد الناس كينصبوا، ما غيعقلش على مول القاصح. فهمتوني؟ هاد الشيء علاش بنادم ما يبقاش يظلم وما يبقاش يتهم شي واحد بشي حاجه ماشي هي هذيك. هذوك الناس اللي عاونوا شي واحد راه عاونوه، واغلبيه الناس دابا كدير معاه زوين وكينوض كيقلب عليك. بحال هذوك اللي دابا تطلعتيهم وحطيتيهم حداك السي الجمعاوي وناضوا كيهزوا الفيديوهات
بالناس اللي كانوا كيضربوا فيك. علاش كيهمهم على المشاهده؟ وقالها لك مول القاصح، مازال غتشوف شي حوايج اللي عمرك انت ما توقعتيهم. شي هذوك اللي دايرين بك دوك الشلهبيه كلهم تيقلبوا على ميمي والمشاهده. شي يهز فيديو كيعطيك الراس وما على بالوش بك، يبغي غير المشاهده، لان تاريخهم معروف، كينساو اليد اللي كتمد ليهم. وهادشي علاش تكلم مول القاصح. فهمتونا الاخوان؟ يعني هنا ما يبقاش بنادم يكذب عليه. النقطه اللي غنرجعوا لها هي ان قال لك حفصه لباس عليها، عندها الاراضي وعندها الحديد، عندها الكاميون تاع الرمله، وعندها ما عرفش مقالع الرمال. بالله عليكم، واش هذاك الولد اللي هو خو حفصه بان لكم عندهم لاباس عليهم؟ ياك داروا الختانه غا البارح. شوف غا مساكن الوضع فين كيعيش، شوف الحاله المزريه اللي كيعيش فيها. وهاد الاخت ديالها اللي كتقول لك عندهم وكذا، هذاك الاراضي كاع الا كان شحال غيكون عندهم؟ 20 غطار. 20 غطار ما يتفكوا عليها الورثه حتى لغدا يوم القيامه. حيت اصعب حاجه في الدنيا هي ارض الورثه او دار الورثه. ممكن في الاخر تتباع عفابور، حيت ما كيتفاهموش، ما كيتفقوش، هما ما متفقينش حتى في الاستفاده. شافت خوها استفد، قالت لك علاش انا ما نستافدش؟ علاش خوها بنى؟ علاش هي ما تبنيش؟ وناش نايضه هاد القيامه كامله. علاش هذاك بنى وهذاك استفد وانا ما استفدتش؟ علاش هذاك داروا ليه الضاله وانا داروا لي على القصدير؟ علاش هذاك البير تبنى وانا ما بناوليش؟ هذاك البير تاع الورثه وعلاش داروا تاع الناس يسقيو منه؟ بالله عليكم، راه الناس عندها بير في ارضها وكدير صدقه جاريه. يعني نتوما واخا يكون هذاك البير تاع الورثه ما فيها باس الا كان ما غارقش وما كيخرجش الماء حلو، ما فيها باس الا جات محبوبه او اطلس تيفي عاود دار ليه الترميم وحفرو، كان فيه 20 متر ولات فيه 40، كان فيه 10 ولات فيه 30، ما فيهاش الباس، ما فيهاش مشكل انكم تشربوا ماء نقي. وانتم بعظمه اللسان ديالكم تتقولوا دار لينا البومبا ودار دخل واحد السيد الروبينيتا للدار، وهذوك البلاصه غير الورثه. يعني راه لا فيكم كاينه غير 12 ولا 14 لدار راه كيتسماو ناس، ولو تكونوا على الورثه او على العائله راهم بنا لكم بير، يعني حفر لكم بير. فلا داعي انكم تنساو الخير وتنكروا الخير وتبقاو تضربوا في ولاد بلادكم. راه اللي ما فيش الخير في اهله ما فيش الخير حتى في راسو. يعني بارك صاحبي ما تطيحوا هاد الناس مساكن وتصيفطوهم للسجن عاف الخاوي. وانتوما يا اهل الدوار البعض منكم كيشهدوا بالزور في ولاد بلادهم. بالله عليكم، واش عندكم الضمير ولا ما تكسبوش؟ شكون باقي غيتيق فيكم؟ واش نتوما باقينا تجلسوا مع الجماعه؟ باقينا غيكون شي فرح ويجيبوكم الناس يعرضوا عليكم تجيو تحضروا عفوا لا تتلفوا؟ ما يمكنش، حيت ما عندكمش واحد الحاجه سميتها الغيره على اهل الدوار. وحنا علاش كنقولوا ولاد الدوار؟ عرفتي شنو هي ولاد الدوار؟ الا دخل البراني كيشموه. انتوما بعتوا ولاد بلادكم للبراني اصح، راه حشومه عيب. بركه من الفعال ديال والو. راه واخا تجي دابا ما عرفت شكون اللي غيجي، لان هذا الشيء تورق راه عند السلطات. خليو السلطات المعنيه دير خدمتها، وحنا عندنا الثقه في القضاء. علاش كل مره غيدخل لنا واحد على الخط؟ رسالات الحفله هذا الفيلم وهذا الملف عند القضاء، بلا ما كل مره يطلع لنا واحد فين غادي الجدران سيدي عدي مول القاصح مشى مره واحده اعطاكم معطيات ما بقاش عاود مشى. علاش؟ تدخل القضاء في القضيه. الله يجعل البركه بلا ما تكثروا. النقطه اللي غنرجعوا لصاحب الذهب اللي ما بغاش تسكت، ما بغاش تسكت، دخلنا عليك عبد الله. هاد الوقت والله ما نكذب عليك وليتي تتخاف اصاحبي، وليتي تتخاف دير شي حاجه مع بنادم. بحال هادي مولا الذهب دابا اللي ولا داك الذهب عندها خلخال ليها في رجليها من العافيه، خلخال ليها في رجليها وفي عنقها من النار. واش نتوما بغيتو تبقاو البوتا سيدي ربي؟ من تكونوا مراد تقولوا ارا نديروا الخير باش ربي يشافينا، عشويه كتنعشوا وكتشافوا وكتضربوا 6 9. واش في اخبارك؟ كاين شي كادو كيرجع؟ يا دابا انا مول القاصح خرجت عطيت شي واحد كادو، واحد شويه تواعيت مع مخي قلت له ارا رجعوا لي. راه ما كيرجعش اصاحبي هذا الشيء. راه انت دابا درتي البلباله لراسك ودرتي الشهر لراسك وخليتي الناس يقولوا لك عذو بالله مش طراجين من بحال هاد الناس كيلقاو البوتا سيدي ربي. من كيكونوا مراد كيعطيو الصداقه ومن كيصحوا كيتنادم معاهم الحال وكيقولوا رجعوها.
راه انت دابا اللي درتي لهاد الناس التشهير وحطيتي لهم الاوديوات وشوهتي بالعائله وشوهتي بدوك البنات اللي مساكن يتيمه ديك السيده، فهمتيني؟ يعني الله يجعل البركه صاحبي، راه ما بقيتوش خليتو بنادم يتيق. دابا اي واحد راه ممكن انا نحط حاله وتعيط ليا شي وحده تقول لي يا خويا مول القاصح بغيت نعاون هذيك الحاله، ما غنجاوبهاش، ما غنتيقش فيها. علاش؟ ما خليتوش الثقه تدور، ما خليتوش الثقه انها تزيد لقدام. يعني ما بقيتوش خليو بنادم يدير الخير اصلا، من ان تطلع وحده محسنه او محسن عطا وفي شويه يقلب عليك. كي درتو ليها؟ بغيت نعرف. راه الناس سبحانك يا جليل، الا وقيلا لا كنتو تتعرفوا الفيديو اللي حط مول القاصح البارح غتسمعوا شي حوايج سبحان الله راسكم يضركم. الناس عطات الديور وما تعرفاتش شكون هي، الناس عطات فلوس صحيحه وما تعرفاتش شكون هي. شويه ديال الذهب، شحال يكون ديال الذهب؟ 4 المليون، 5 المليون، الناس عطات 60 مليون و40 مليون وما بانتش. انت عطيتي جويه ديال الذهيبات، نطي من صحاحيتي، نطي بغيتي ترجعيهم. بالله عليك واش هذا منطق؟ راجعي الحسابات ديالك، بغيتك تنعسي وتحسي بانك انت ما مريضه الله يشافيك. نعسي وفكري مزيان وديري قرار ديك الساعه وعرفي واش انك انت غالطه ولا ما غالطاش. راه اللي عطى شي حاجه راه الله في سبيل لله، في سبيل الله. واخا يكون بنادم صحيح كيجري، راه لله. حنا ما اننا عطينا واحد البركه تاع الفلوس، عطينا لله، ما عطيناش للعبد. كنقولوا لله يحفظنا ويحفظ وليداتنا. يعني بركه ما تخليو الثقه تنعدم في اي واحد. راه ما يمكنش لينا اننا دابا نبقاو نستقبلوا ناس او اننا نحطوا حاله ويعيط لك شي واحد يبغي يقول لك اعطيني نمرتها، غتخاف تعطيها ليه او تخاف تدوي معاه. حيت علاش؟ ما تعرفش اش غيدير غدا، غدا بعد غدا يقول لك دا ليا ونصب عليا وكلاني ودا ليا رزقي. يعني هنا راه ما خليتوش الثقه تكون بصراحه الله. والحاجه الوحيده اللي عجبتني شتي هذوك اللي دايرين بك صحاب الحولي وصحاب المشاهده وصحاب يبيعوك على ود فيديو يضرب لهم 27000 30000 40000 50000 100000. والله صحابي تيبيعوا. شتي واخا تعطي الحولي تدعيه وتحرشهم ويدويو كاع تيعياو وغايذبحوا الحولي وغايسالي ويدير ديك اللعيبه ديالها، ينقي بديك اللعيبه ديال السنان ينقي ودوي يقول لك ويلي تاش عطيتينا ترى عطاونا المحسنين تاش عطينا انت اصلا تتبهطط. حيت هذيك الهضره اللي قالوا في الفيديو اللي دار مول القصع اللي دار في المنتدى، هذيك هي الهضره الواقعيه اللي كيقولوها في الكواليس على برا. يعني برا بالخاص ملي يكونوا مريحين كيهضروا بهذا الشيء وكيقولوه، لانني انا عندي اخبار موثوق منها كيقولوا لي انهم غير اننا ما كناش كنضربوا المشاهده بزاف، ما كناش كنصوروا ميمي، ولكن دابا في هذه القضيه ديال سيدي ميمي ما ان صاحبنا كيبين لنا خلينا ناكلوا ميمي، ولكن راه اللي في الراس في الراس. ملاتي راه عارفين شي حقائق اللي خطيره غنخرجوا بها. عدي الناس والمصادر الموثوقه وجنود الخفاء اللي دايعين مع بنادم تحت من رجليه، ما يعرفوهم معانا ولا مع بوتسوانا، فهمتيني؟ لان مول القاصح من تيقول الكلمه سبحان الله تسناها توقع وتسناها تشوفها بعينيك وانت كتشوف. ها هما بداو يبيعوك فابور بشويه د المشاهده، حيت من غتموت المشاهده ممكن يبيعوك ب10 دراهم تاع المشاهده، لان هاد القيامه اللي نايضه في سيدي عدي في صالحهم. حيت علاش؟ عمرهم ما حسبوا مليون، عمرهم ما حسبوا 10000 درهم، عمرهم ما حسبوا 12000 درهم، ولاو كيحسبوها في القنوات. يعني لقاو فك ميمي. وهادوك اللي كيديروا هو ديال بصح اللي خداو الحولي وناضوا يصيحوا، دابا تشوف داك الحولي فين غيرجع. الا ما يحطوا داك الشيء كامل اللي شافوا واللي سمعوا واللي عرفوا، مول القصعه كيخربق. حيت انا عارفهم نكارين الخير. اش قلت لك انا؟ هاد الناس ما فيهمش الخير والحسن الكابه ديال بصح، لان الناس داروا فيهم الخير شعياو وفي الاخر نكروهم. الناس طلعوا لهم قنواتهم ونكروهم، الناس دعموهم بالفلوس ونكروهم. هادشي علاش مول القاصح من نهار هضر ما عجبكمش الحال. هذا هو اللي قال لك المثال اللي نصحتيه كدي عداوته، وهذا الشيء اللي وقع دخلوك وسط العافيه. والله العظيم راه ما فيهمش الخير الاخوان. وبعد المره والله العظيم كنت نشوف هذوك الناس اللي كانوا كيخرجوا مع هذه القنوات ديال سيدي عدي كيديروا كيبينوا الحالات بحال هذاك اللي مول القصدير، كنت كنشوفوا انا كيهضر معاهم
وكيوت اصاحبي مأيد وانسان مسكين محتاج، ودابا من بالد فيهم مساكن وخصو يطيحهم، هاز راسو الفوق وكيقول ولا ما داروا لي والو، القصدير ما داروا لي غير القصدير. وراه سولك قال لك واش حطيتي نمرتك، قال لك ايه. واش شدوا عليك شي فلوس شفتيها، قال ليه لا. اشنو بقى؟ انتم بصراحه الله هي هاد الصحافه اللي مشيتو حشومه وعيب انكم درتو بحال من تيكون العرس وكيتفرتك العرس، كيبقى هذاك البريو ديال العروس وداك ديال المعروضين طايح في الارض وكيبقاو يلعبوا به الدراري بحال هكاك. ما عطيتونا حتى حاجه مفيده، ما عطيتونيش انا شي حاجه اللي طرباتني. حتى الموضوع كله زربان، كله باغي نطيحوا بنادم في الشبكه. غنقول انت، قول انت، قول انت، قول انت. ما كاينش شي حاجه اللي واقعيه. على الاقل بنادم الا ما لقى ما يدير يسكت. دابا مشيتي انت تما يا هاد الناس يا الصحافه، مشيتو واحتراماتي للصحافه كاملين اللي كنحبهم وكيحبوني، مشيتو ودرتي هاد الفيديو والناس قالوا لك انهم داو لينا و600 مليون والقهوه قالت داو 700 مليون والبيار. دابا غيمشي واحد اخر غيدور عاوتاني يعطي واحد 2 المليون اكثر منك وغيطلعوها يقول لك ايه الصحفي وصانا اش نقولوا وقال لينا قولوا اش تقولوا. حيت هادشي ولينا حنا كنعيشوا عادي، غير بنادم ما يتقاولبش، غير بنادم ما يتقيدش. هما شحال منهم تقيدوا، هما زيدوا المعمعه النيت وخلاوه، جابوه كضيف الشرف حطوه الوسط، القيامه قامت، هما سلتو صحاب المشاهده وصحاب ميمي وسوبر شاب وخلاوه الدق على راسو. يعني هنا الملف سالا سدات مدام، بلا ما تكثروا علينا، بلا ما تدوخوا لينا راسنا. خلي القضاء المغربي عفوا القضاء المغربي خدام بما يرضي الله، بلا ما ديروا الشوشره والبلبله وتدخلت هاد الجهه وتدخلوا الناس راه حتى واحد ما فوق القضاء. القضاء المغربي فوق الجميع. اي قضيه توصل للقضاء كنسلوا راسنا بالشويه، ولكن ملي كنشوفكم تهضروا بزاف باغيين على المشاهده ضروري ما نردوا عليكم. يعني الله يجعل البركه، خليو القضاء يدير خدمته وحنا كنتفرجوا. اللي دار شي ذنب غيستاهل العقوبه. الا كانوا هاد الناس ديال سيدي عدي دايرين علاش يتحبسوا راه غيتحبسوا، ما دايرينش علاش واخا طيروا تتعياو. فهمتوني؟ يلا خليو القضاء يدير خدمته وانتوما كحزوا الله وتكمشوا. يلا تحياتي لكم، شكرا لكم جميعا. جمجموا ولا تخمخموا، لان هاد الناس فاتوا القياس. تهلاو ليا في راسكم.